اليوم راح نسوي 3 زلاطات بطريقة سريعة. وياكم الشيف محمد من قناة بيس اوف كيك، تابعونا. نبدأ بالمكونات مالتنا: الملح والخيار، الباقيلا المسلوقة، الفول، طماطم مقطعة مكعبات، نص كوب معدنوس، بصلاية صغيرة، كمون جاف، ليمون. نخلط المكونات: خل خيار، الفول، الطماطة، ونخلي المعدنوس. البصل، طبعا البصل يفضل تكون بصلاية صغيرة ومقطعيها ناعم على مود ما تكون مزعجة بالزلاطة، طعمها قوي. ونخلي الكمون، رشة الكمون، ونخلطها خلطة خفيفة. هسه نخلي الملح شوية، طبعا الملح حسب الرغبة مالتكم. وهسه آخر شي نخلي عليها الليمون، عصير الليمون، ونخلطها. صارت عندنا الزلاطة جاهزة، أسرع من هيك ماكو. زلاطة الرمان كل سهلة. نحتاج ملح، رمان كوب، طبعا حب مال رمان، وكوب مال لبن، وشوية نعناع جاف، وشوية ليمون، عصير ليمون. نخلي اللبن، ونجيب النعناع جاف، وعصير ليمون، وأكيد ما ننسى الملح. الملح حسب الرغبة مالتكم. وهسه نخلطهن على مود جانس كل المكونات قبل ما نخلي الرمان. وهسه نضيف الرمان مالتنا، ونخلطه برفق على مود ما ينعصر الرمان. وهاي صارت الزلاطة مالتنا جاهزة.
نحتاج بيها معكرونة مسلوقة وزيت وليمون ومعجون خاشوقتين ورشة شطة حسب الرغبة. خلي الزيت بالطاوة نخلي المعجون مالتنا ويا الزيت ونحاول نشوحه بطريقة زينة على مود يصير بنكهة كلش طيبة، ما يصير المعجون بعد ما مستوي. نضيف المعكرونة ونفرغ الطاسة مالتنا ونقلبه زين لحد ما يختلط المعجون ويا المعكرونة يصير لونها أحمر حلو. بهالطريقة صار شكل المعكرونة مالتنا شي حلو أحمر لونها ويشهي. هسه راح نجي نضيف عليه الليمون. طبعا هاي الوصفة ما راح نحتاج بيها ملح لأن احنا خلينا ويا المعكرونة بالبداية ملح سلقناه بملح. هسه راح نخلي عليه شطة. ونبدي نقلب فيه ونطفي النار. يكون الطبق مالتنا جهز ونروح على طبق التقديم. وهاي الزلابات مالتنا كملت، احنا راح نبدأ نطوفها. احسن سلطة تقدمها اذا يجيك خطار بصورة مفاجئة، تحفة بزلطات ما موجودة ما متكررة هواي وشي جديد وسهل التحضير. طعم الرمان من انت بجرب حلقك تكفت طعم غريب حيل، يعني اولا تحسه شي جديد عليك وما مجربه قبل، يعني اتمنى تجربوها شي كلش طيب. نجي للسلطة الجديدة مالتنا اللي هي الفول او الباقلة بالكمون.
طعم رائع. مش كلش طيب، ما اقدر اوصف لكم الطعم، يعني اول مرة عبالك اكله، مع العلم مسويها هواي. هاي الزلاطات مالتنا جربناها، شفنا الطريقة شقد بسيطة. اتمنى ان تسووها وتنزلون صور مالتكم وشوفون الابداعات مالتكم.